اجتماع حاسم بين برشلونة وليونيل ميسي. أهلا ومرحبا بكم متابعي قناة سكرين سبورت. نرجو منكم الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس حتى تصلكم الأخبار أولا بأول. وقبل أن نبدأ في التفاصيل، ما رأيك بفكرة عودة ميسي إلى الدوري الإسباني وبرشلونة؟ شاركنا برأيك. عقد خوان لابورتا رئيس برشلونة اجتماعا مع خورخي والد الأرجنتيني ليونيل ميسي نجم باريس سان جيرمان، وبحسب إذاعة راديو كاتالونيا الإسبانية فإن الاجتماع تم الأسبوع الماضي بين الثنائي لمناقشة مستقبل ميسي. وأضافت الإذاعة: لابورتا تناقش مع والد ميسي حول إمكانية عودة نجله إلى برشلونة، كما تحدث عن التكريم الذي يعتزم النادي الكتالوني تنفيذه للنجم الأرجنتيني. يأتي هذا في الوقت الذي صرح فيه خورخي لصحيفة سبورت منذ أيام قائلا: لا أعتقد أن ليونيل ميسي سيلعب لبرشلونة مرة أخرى، لم نتحدث مع لابورتا ولا يوجد أي عرض منهم. ويعتبر ميسي من أساطير برشلونة وحقق جميع الألقاب الممكنة مع النادي الكتالوني، لكنه انتقل إلى باريس سان جيرمان في صيف عام 2021، علما بأن عقده مع الفريق الفرنسي ينتهي الصيف المقبل. في سياق آخر، أشارت الإذاعة إلى أن خورخي وضح ملابسات تصريحات ماتياس شقيق ميسي ضد رئيس النادي الكتالوني. وكان ماتياس قد تحدث مؤخرا عن أن ميسي لن يعود إلى برشلونة قبل التخلص من رئيس النادي خوان لابورتا، ووصفه بناكر الجميل. وتابعت الإذاعة: لقد كان اجتماعا لتقريب وجهات النظر، لأن ميسي من أساطير برشلونة ويجب تطبيع العلاقة بين الطرفين. يذكر أن ميسي يقضي إجازة قصيرة في مدينة برشلونة، واستغل ليلة الاثنين الماضية لتناول العشاء مع سيرجيو بوسكيتس وجورجي ألبا نجمي البلاوغرانا. وقالت صحيفة ماركا الإسبانية إن النجم الأرجنتيني ليونيل ميسي لم يجدد عقده بعد مع باريس سان جيرمان، فيما لا يزال مشجعو برشلونة يرغبون في رؤية قائدهم السابق في كاتالونيا. وفي برشلونة يعرفون بالفعل أن ميسي سيمدد عقده مع باريس سان جيرمان لمدة عام آخر، وسيكون حرا عام 2024، أي قبل عام واحد من إجراء الانتخابات المقبلة على رئاسة برشلونة. متابعينا الكرام، شكرا لكم على المتابعة، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة تشجيعا لنا لنستمر في نشر المزيد.